مر عليك علي مو قلت له مو. ما انا اليوم طلبت شو اسمك؟ شو اسمك؟ طلبت اجازه انا اليوم. منين طلبت اجازه؟ من هذا السيد المعلم. شو اسمه؟ ها؟ ابو نداه. ابو نداه. انت شو اسمك؟ اني؟ ايه. اني اسمي جميلة حمادي. جميلة؟ إيه، من لواء الرمادي. من لواء الرمادي. ايه. ايش قد بيا صف؟ ها؟ بيا صف انت؟ والله يا بصف هذا الابتدائي. يا هو؟ صف الابتدائي. يا صف يعني؟ ما اعرفه، هو هذا الابتدائي يسمونه. انتم امية لو كليه؟ لا اني امية مو كليه. والله. زين شنو انطونكم تدريس مثلا؟ والله انطتني هاي محاضرة وانطتني هذا قالت تكتبي، والله ما اعرف صرت غير هذا المجعمص. شنو المجعمص؟ هذا ابو ذويل وابو ذويل. ابو ذويل شنو؟ ما ادري هذا يسمونه فيه. ايه. وهاي الخمسة دويره. الدويره ايه. وانطتنا موضوع تعمصوا ما شلون؟ انت مو يمك هو هذا شو اسمه؟ تعمصوا. تعمصوا شنو؟ تعمصوا لله ما شلون؟ واعتصموا بحبل الله؟ اي اي اي. شنو هو؟ تمعصوا. شلون؟ تمعصوا. واحد بالمساحه كلها شوف. شلون؟ تمعصوا. شلون؟ تمعصوا لله. لا اعتصموا. تمعصوا لله الحبل ما شلون؟ ارجع ورا ايه؟ مبين. موضوع شو اسمه؟ تمعصوا. تمعصوا شنو؟ هاي مكتوبة بالدفتر. واعتصموا. اي هي هاي. اعتصموا بحبل الله. اي تمعصوا بحبل الله. بعد. ولا بالاخرى. شنطوش؟ والاخرى. شنو بعد شنطوش؟ هي هاي قرا حروف. اي وجرغافيه. جرغافيه؟ اي وهاي الحروف. ايه. اي تحضير. وانت شو مو مداومه اليوم؟ واليوم عندي اجازه والله. لا. والله طلبت من الاستاذ اسماعيل اجازه والله. إيه. المدير. من المدير، مدير. تبي صف هسه؟ اني؟ ايه. والله يابا ما اعرفه. من رئيس الابتدائي لا هاي شو اسمها؟ اول ابتدائي. اول ابتدائي. ايه، واذا رحت للثاني ايش راح تسوين؟ ها؟ اذا رحت للثاني شو اسوي؟ ترى تتعلم انت مو معلم. ايه. وجه يعلم بيك هسه على هو ترى مو تشوفهم وياه هاي الطلاب هاي يقولون هاي بصف الاول. لا. اي والله. هذا اللي يسوون يقرن شلون؟ واني بس قاعد لي هيك وقاعد حاط ايدي على وجهي وحاط الكتب مصفطها ما اكتب ما تكتب وقاعد لي هيك. ام عناد انتبهي. اي عيني اي عيني اي. هاي شنو العصافور؟ اقول هذا ابو ذويل. ابو ذويل شنو؟ هذا ابو ذويل. اي هذا ما ابو ذويل. من هيك قايل كله هيك. فيل. اي. وهاي قومتني قالت جيد جدا. صفقوا. صفقوا له. 10 10 10 من 10. صفقوا لي؟ اضحك اضحك شوي.